أهلا بك يا صديقي في حلقة صفر من سلسلة حريتي إلى الاستقرار المالي. في البداية أنا اسمي محمد لو متعرفنيش. شخص عادي زي ناس كتير قرر إنه ياخد خطوة قدام لمستقبله المالي. مع العلم أنا مش اكسبرت، مش خبير، ولا بدعي إن أنا كده، بس قررت إن أنا أشارككم رحلتي من الصفر، من أول ما ابتديت لغاية لما اوصل كل حاجة تبقى عامل لها توثيق، يعني عامل لها دوكيومنتري. فبس كده تكون كل حاجة قدامك متصورة، وكل حاجة من غير أي حاجة تكون فيك، كل حاجة تبقى واصلة لك بصورة كاملة. فبس كده. بس قبل ما اشرح او اقول لك اي حاجة عن السلسلة دي هتبقى ماشية ازاي، خليني اقول لك الشخص اللي قدامك اللي هو انا محمد خالد حصل لي ايه من سنة لغاية دلوقتي. من سنة بالظبط حوالي 2024 في سبتمبر او اغسطس، كنت لسه مخلص ثانوية عامة. فقلت لوالدي انا عايز انزل اشتغل، وكنت ملاحظ ان هو مش قادر يصرف ومش مواكب على الاسعار والغلا وكده، فطلبت منه ان انا انزل. فرفض وقال لي ركز على دراستك وخليك ملتزم بدراستك وركز، وبعد ما تتخرج يبقى شوف انت دنيتك. مع ان انا كنت في الاجازة عموما وكانتش ورايا اي حاجة، بس بصراحة عشان اكون صريح انا نزلت من وراه وهو عارف كده. لكن لما عرف ما عمليش حاجة، ودي بصراحة نقطة تتحسب له، ان هو كان متفتح وكان خلاص عرف ان انا كبرت ولازما ابقى انا معايا مصاريف واصرف على نفسي نوعا ما. فما اتكلمش. ساعتها نزلت شغلانة عادية، واللي هي كانت ويتر. كانت بكام ساعتها الشغلانة في الشهر؟ كانت 9 ساعات ب2500 3000 جنيه. كانت أول شغلانة اشتغلها، وكانت شغلانة يعني سيئة جدا في المعاملة وفي التقدير المادي أو المعنوي كمان. فبصراحة مرضتش أكمل. وبعدين رحت اشتغلت في شركة مقاطعة، مش لازم أنا أقول اسمها، بس يعني هي شركة أكل ومشهورة جدا، ليها فروع في العالم كله، في جميع دول العالم. فاشتغلت يوم بالظبط، وكان مرتب من 4 ل4.5. وساعتها كان نفس الكلام، مكانش في تقدير مادي ولا معنوي. ده غير إن كان في جهد مش طبيعي. كنت شغال حوالي من 11 ساعة أو 10 ساعات، يعني بمشي من مثلا 7 بالليل ل5 الفجر، وكان موضوع صعب جدا فعلا. بس مع الوقت شفت شغلانة تانية، ان انا اشتغل في بارتيشن بتاع بيبيع ايس كريم وكده، شغلانة 4000 ونص. ساعتها اشتغلت وتوكلت على الله وقعدت فعلا الشهر وقبضت. وانا طبعا بدور على شغل، فلقيت شغل تاني واللي هو في شركة طلبات. وفي ساعتها ما كانش معايا اي حاجة اشتغل بيها، فاشتريت عجلة من صاحبي بكل الفلوس اللي معايا حرفيا، عشان اقدر اوفر وقت اشتغل اذاكر منه او اطور نفسي وفي نفس الوقت اشتغل. فشركة طلبات كانت يعني فاتحة الميزة دي ان انا ممكن اختار اشتغل في اي وقت، ودي حاجة كانت عجباني جدا. وفعلا توكلت على الله واشتغلت اول شغل في اول فترة في طلبات، وتعينت واشتغلت شهر واتنين وتلاتة، وانا حاليا بقالي 9 شهور في شركة طلبات شغال بالعجلة. بعد كده ربنا كرمني ومسكت فلوس. حاولت بقى اجيب مكنة. للأسف كان لازم اكتبها باسمي او باسم ابويا او باسم امي، لازم المكنة تتكتب باسم حد. فحاولت مع والدي، ابويا رافض. حاولت مع امي رافضة. في ناس كتير هتقولي طب ليه ما تكتبهاش في اسمك؟ لازما أكون فوق ال21 سنة. فأبويا رافض وأنا تحت ال21 سنة، وأمي برضو رافضة. فاضطريت أكمل لغاية أما يبقى عندي 21 سنة وممكن أشتري المكنة. بس فلوس المكنة دي رحت استثمرتها في الذهب، جبت 7 جرام ونص بحوالي يعني 40,000 جنيه. ف بالظبط كده. وفتحت تشانل وبعمل فيها كونتنت، وبحاول اوريكم الصورة الحقيقية مني، وان انا بادئ من تحت خالص. انا مش عايز اوريكم السيت اب والمكان اللي انا عايش فيه عامل ازاي، بس يعني الحمد لله الدنيا متيسرة حاليا.
خطتي ممكن اقولها لكم كمان شويه، بس خليكم معايا. مش عايز اقول لكم يعني الوضع عامل ازاي. انا الاوضه اللي انا قاعد فيها حاليا لمبه ما فيهاش لمبه. انا جايب حرفيا اباجوره اللي بذاكر عليها والرينج لايت، واحده هنا واحده هنا. انا ما عنديش لمبه فوق بتنور. بقالي 3 سنين قاعد على الحال ده يعني. الحمد لله طبعا، الحمد لله يعني مش بتبطل على النعمه. آه، قاعد حرفيا انا قاعد على كرسي مكسور ومحتاج يتظبط، محتاج كرسي جديد. ايه تاني؟ بنام على سرير بيكسر ظهري، المولة المكسورة. فهنا جات لي الفكرة ان انا اوثق حياتي والسيتويشن بتاعي دلوقتي، وافضل اكمل واوريك وصلت لفين. يمكن حد يستفاد ويطبق زي ممكن، او يستفاد من اخطائي وما يعملهاش. فدي حاجة برضو قعدت افكر فيها قبل ما اعمل السلسلة دي. ممكن دلوقتي واحد فيكم يسأل، طب انت ليه بدأت السلسلة دي؟ بدأت الصراحة السلسلة دي لثلاث أسباب. ممكن تكون واحدة فيهم إن أنا قررت إن أنا ألتزم وأعمل مصاريف استثمارية أستثمرها قدامكم، وأوريكم المكاسب والخسارة، وأعاقب نفسي قدامكم بالحقيقة وأوريكم كل حاجة. وتالت حاجة إن أنا أوريك مثلا لو واحد أنت عايز تتفرج عليا وعايز تبدأ بس تايه أو مش عارف تبدأ منين، فأظن هيبقى سولوشن حلو ان انت تتفرج عليا وتعرف انا بدأت منين وغلطت منين، وما تعملش زي الغلطات اللي انا غلطتها، وتعمل في الحاجات اللي انا كسبت منها. فبالتالي هتبقى ميزة كبيرة ليك. يعني اتمنى كان حد عمل السلسلة دي. اظن انا اول واحد يعملها في الميدل ايست او في مصر، معرفش بصراحة. فدي حاجة كنت اتمنى اشوفها بصراحة. وعايز اقول لك ان انا بادئ بأقل الإمكانيات. حرفيا أنا معايا موبايل وتابلت المدرسة، حرفيا ما عندي الزيرو. يعني أنا بادئ من الصفر، عشان كده جاي أقول لك دي الحلقة الصفر وبادئ من الصفر. حرفيا الموبايل اللي أنا بصور منه ريلمي سي 65. موبايل يعني الحمد لله متواضع جدا، بس مش أحسن حاجة إن أنا أبدأ بيه كونتنت كريتور. عندي التابلت كنت بذاكر منه وبتعلم منه انجليش، وجاي في الموضوع ده كمان شوية. لأن التابلت مش هيخليني أعرف أشتغل أو أعرف أتعلم كويس. أنا بتعلم عليه انجليش حاليا، بس قدام في خطط تانية أنا عايز أعملها. آه، السؤال التاني اللي ممكن أي حد يسأله، السلسلة دي هتمشي إزاي؟ ببساطة كل شهر هشارككم الدخل اللي جالي وبقسمه ازاي، والارباح اللي جت والخسائر اللي جت وهكذا. وكل حاجة تكون باينة قدامك، اهم الغلطات، الحاجات اللي انا طبقتها وفعلا استفدت وجبت منها ناتج او عائد من الاستثمارات. وممكن اغير الخطة، سواء ممكن كنت بستثمر في حاجة اغيرها واروح استثمر في حاجة تانية. كل حاجة هتبقى قدامكم من غير اي حاجة تكون فيك. هكون يعني انت قاعد جنبي، انت قاعد في وشي، عارف. محمد خالد جاله لو يكن 4000 جنيه مثلا، حط 3000 جنيه في الاستثمار، حطها في هنا وهنا مثلا، طلع عائد من ده، وهنا خسر. هنا قال ان هو خسر كذا كذا، بعد كده عمل كذا. فبالتالي انت هيكون عندك صورة كبيرة عني يعني. فأظن دي يعني سلسلة هتكون مفيدة ليك. ودي حاجة يعني أنا شايفها بدي قيمة للناس اللي بتتفرج عليا. أهم حاجة أنا عايز أقولها إن أنا مش بدور على الثراء السريع أو إن أنا أجيب فلوس بسرعة. خالص. أنا بدور إن أنا أكون مستقر ماليا وأبني أمان مالي لمستقبلي. صدقني يعني. في مثل بيقولك easy money it's not good money. الفلوس السريعة والسهلة مش أحسن حاجة، مش أحسن فلوس تيجي. لأن easy come easy go. فلازم تكون انت الشخص اللي يستاهل الفلوس دي. دايما في سؤال ممكن ناس كتيرة بتقوله، اللي هو للناس اللي بتكسب اللوتري او لا نصيب، بتخسر فلوسها بعد سنة 2 3، لان هم ما يستاهلوش الفلوس دي. هم ما بنوش عادات استثمارية، ما بنوش عادات تخلي الفلوس دي تزداد مع مرور الوقت. فان انت تبتدي من الصفر دي حاجة لابد منها. في الاخر الرسالة هنا او السلسلة دي
عايزة توصل رسالة اللي هو انت لو بادئ من الصفر او حتى زي من تحت الصفر، أم، مش مشكلة. انا بدأت من الصفر وممكن اوصل، وممكن فعلا السلسلة دي تفشل. فبس على الاقل اديتك التجربة اللي انا عملتها، وعرفتك تبدأ منين وتروح منين، وحطيتك على الطريق. بعد كده انت قدامك ان انت تمشي على الطريق او تقف في مكانك. فدي حاجة ترجع لك، ودي طبعا حاجة انت برضو لازم تفكر فيها طبعا. وعموما لو وصلت لحد هنا، فانت اديتني اغلى حاجتين عندك: وقتك اللي لا يقدر بتمن، واهتمامك. فده طبعا مش بسيط وكتير بالنسبة لي. فشكرا ان انت وصلت لهنا، واتمنى ان انت تشوف الفيديوهات التانية.